عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ صحه لاباس؟ نتمنى تكونوا كاملات بخير وعلى خير. مورا ما حطيت الفيديو ديال الغوبو اللي راه جاني والاكسبيريونس ديالي، لا بروميير اكسبيريونس ديالي اللي جربته. اليوم غادي نحط لكم عاوتاني اون بتيت فيديو هكا باش تقدروا تستافدوا بابا افوا شويه من الكيسات اكوتي بوش دوات اللي راهم ما غاديش تحسوش بهم يعني من بين لي زوخ اللي راني كندير مره فين كنمشي للمغازه ولا هذا. ما غاديش نقول بلي راهم كاينين دائما، ولكن تيكونوا مره كنستافد منهم وصافي. اليوم جايه نبارطاجيهم معكم، علاش لا؟ باش تستافدوا حتى نتوما. باردون اكسكيوزمون. بالنسبه للابليكاسيون اللي راني غادي نبارطاجيها اليوم ها هي موبي. لو بديكو الابليكاسيون هي هادي، كتيليشارجيوها عادي جدا في بلاي ستور كوم دابيتود. وهاد الابليكاسيون اللي كتبروبوزي عليكم باش تمشيو مثلا لي ماغازان تاخذوا دي فوتو اللي غايون اللي راهم باغيين. و لي ميسيون اي شاك ميسيون راها ريمونيغ، ولا ريمونيغاسيون كتشوفوها هنا. سيتادير كاينه 2.50 €، كاينه 7 €، 7 €، 2.50 €، 2.50 €، 4 € en fait par rapport كل لي ميسيون شنو كيطلبوا لك، وكل مهمه كديرها راها كتخلصي عليها بيان سور. نزيد نقرب لكم تشوفوا اكثر. الابليكاسيون هي هذه كما قلت لكم ساهله. انا اوتوماتيكمون كنوريك على هذه، كنشوف لا ميسيون لا بلو بروش ديالي شنو هي. عندي واحد لا ميسيون بحكم انني ساكنه في لا نورماندي نتوما عارفين. الابليكاسيون لي ميسيون اللي راهي قريبه ليا بزاف هي كاينه في 76000، وهي هذه. بالنسبه للابليكاسيون ديال هاد المره هذه، l'objectif de cette mission est de prendre en photo tout le rayon de l'école. Voilà, Ricard, vodka et tout ça. Les alcools forts peuvent se trouver soit dans un rayon classique, vers le fond du magasin, derrière les caisses, voilà. Bon, نتوما غادي تشوفوا، غادي تمشيو لي رايون اللي راكم باغيين. دي فوا كيديروا لي باك، دي فوا كيديروا هكا لي رايون دالكول، دي فوا كيديروا لي برودوي ليسيف، دي فوا تو ديبون شنو محتاجين منكم. بالك انا دروكا راه باينه شنو محتاجين. انا جو مون فيش كاو سو جو في نمشي ندير لي كورس ديالي، و غادي نشوف لي ميسيون اللي كاينه اللي قريبه ليا، ولا المغازه اللي قريبه ليا وفيه شي مهمه وهذه غنمشي نقضيها. بالنسبه ليا جو برون جوست لي فوتو، ابري با لو ريست جو مون فيش كاريمون. فوا لو كيسيونير كتكليكيو عليه هذه كتشوفوا شنو كاين. سو روندر سور لو ليو دو لا ميسيون. هنا اوتوماتيكمون غادي تحطكم على جي بي اس. بغيتو نجربوا اليو سي بارتي. ها هي باش تشوفوا بشحال بعيده عليكم المغازه اللي راكم غادي تمشيو ليها. سينو on va faire un retour. Sinon relire les instructions de la mission. هذيك سهله، غادي تقراو شنو كاين. مونطرينو المغازان يوفا غادي تقدروا تدخلوا المغازان يعني من البارك ولا من الباركينغ. اوتوماتيكمون غادي تاخذوا لا فوتو ديال devant المغازان. après dirigez-vous vers le rayon où se trouvent les alcools. voilà, غادي تمشي ديريكت للرايون فاش كاين les alcools، تمشي تاخذي les photos vite fait. Tu vas commencer en fait à partir de là. Par exemple, là c'est marqué, pardon les filles, là c'est marqué photo en plein large du rayon d'alcool fort. هنا غادي تاخذي الفوتو ديال الرايون كامل، يعني هكا 1 2 3 سهله. En fait ما غادي ديري والو، جوست prendre les photos ça prend même pas 2-3 minutes. خصك تقراي لا ميسيون من الدار ولا قبل ما تخرجي للمغازان هكا باش تاخذوا لي زيدي ديال لي فوتو اللي غادي تقدروا تحتاجوا، ولا لي رايون اللي راهم كي vous intéresse. après كتمشيو ديريكتومون النومبر ديالهم اللي كاينين غادي يبانوا لكم من هنا. après qui عاوتاني كيشرحوا لكم en fait attention vos photos doivent être prises de face pour que nous puissions lire les prix. voilà، ما خصكيش تاخديها من الجنب، خصكي تاخديها en face باش هما يقدروا يقراو لا فوتو كامله ويقراو les prix. voilà. après prendre en photo tous les éléments des alcools forts. attention une photo un aliment. voilà par exemple en fait هكا كيشرحوا لك كلشي بالديتاي كيفاش خاصها تكون لا فوتو exactement. Ça fait deuxième photo en fait. كاينه لا فوتو ديال الرايون، كاينه لا فوتو ديال لونطري المغازان، لا فوتو دونطري المغازان، لا فوتو ديال لي رايون، لا ترويزيام فوتو باللي راكم وصلتوا.
Voilà, ça fait 3 photos déjà. Après, prenez une photo centrée sur الجي هما هادو وحده تكون قريبه بزاف لهاد النوع هذا. موراها كتمشيو لا كاتريام فوتو ديال لي مارتيني. فوالا لا تروازيام فوتو ديال هادو aussi et la quatrième photo automatiquement كتاخدو لي زوطخ. فوالا par rapport à les alcools ولا لي مارك اللي كيطلبهم لكم ديال الكم. فوالا ابري موراها انت كتزيدي الا بغيتي تزيدي دي فوتو كومبليمونتير باش سور لا ميسيون باش يعني تفاليدي مزيان لا ميسيون ديالك ما يكونش فيها حتى غلط. اي ابري كتسناي لا ريمونيراسيون ديالك اوتوماتيكمون. بالنسبه الى عجبتك لي ميسيون يعني كتكوني جالسه في دارك مهنيه ما عليك ما بيك غادي تمشي تخرجي ديري لي كورس اوتوماتيكمون غتطلق كيما كتطلي في الثلاجه ديالك شنو خاصك غادي تمشي تدخلي هاد لابليكاسيون هادي وغادي تطلي اشنو كاين اشنو كيطلبوا منك. وهذا مثلا سي سات بلي هاد لي ميسيون هادي كديري جو ريزيرف لا ميسيون كتريزيرفي لا ميسيون لراسك. الغيست دوزا ان فيت عندك جوست ساعتين المكانه اشاك فوا ماشي دابا يعني ما غاديش تريزيرفيها بالليل باش راكي تخدميها في الصباح ولكن فريمون غادي دير لا ريزيرفاسيون قبل ما تخرجي ديري لي كورس حيت كيخليو لك غير ساعتين د المكانه باش تقدري تخدمي لي ميسيون. مثلا دروك درت لا ريزيرفاسيون سي ميم با لا بين elle est déjà 20h30 alors 20h30 jusqu'à 22h en tous les cas راه ما كاين حتى ماغازان محلوله هاد الوقيته هادي. سورتو كيطلبوا منك اش من الماغازان خاصك تمشي لها يعني فوالا راه هما طالبين بحال دروك هادي راه الماغازان ديال اي بي او جو كخوا ديال انتر je me rappelle plus حيت en fait le but c'est juste باش نوري لكم l'application كيفاش دايره et ça va permettre quand même باش نكون كل مره دورو 50 4 €, 3 €, voilà 7 € pourquoi pas شويه حتى كديروا شي بركه كتجمع عندهم شي بركه. و فيت على حسب فين كاينين هي اون ابليكاسيون ناسيونال يعني ديال لا فرانس جينيرالمون و فوا كديري كاع لي كوردوني ديالك كتدخليهم هما راه كيعرفوك فين كاينه وكيبروبوزيو عليك لي زيميسيون وتبارك الله ما شاء الله. هانتوما كتشوفوا اغلى حاجه هي 7 €, اقل حاجه هي جو كخوا 2,50 € ولا 2 €. كاينه ميم 10 € سي تو فو. كارفور ماركت فوالا كاين ان فيت كاع لي ماغازان لي سبار اوشون كارفور ماركت لوكلير ايبر او فوالا خلاص شويه من كلشي يعني فريمون غادي تلقاو حتى نتوما. ابري سي فو شيرشي بيان سور الا بغيتو هكاك علاش لا تلعبوا شويه تخدموا شويه et avoir un peu d'argent à côté pourquoi pas. Voilà, c'est facile البنات فريمون يعني غادي نعاودها تيليشارجيوها ça se fait sur Play Store. L'application est complètement gratuite. كتدخلوا لي كوردوني ديالكم فري كتدخلوا الى اون فوا غادي تواليدي واحد لا ميسيون راه غادي يطلبوا منكم بيان سور انكم تدخلوا لي كوردوني بونكير ديالكم باي بال ولا لو غيب ديالكم عادي ما فيها حتى وباس. سي اون ابليكاسيون سيكوريزي ا 100%. ف ملي كتبداي كديري معاهم دي زيميسيون راكي هما ابري كيعرفوك فوالا وكيوصلوك لي نوتيفيكاسيون ديال لي زيميسيون اللي كاينين ابروش دو توا او بيان ا كوتي دو توا. فوالا سي سا. كنتمنى تكون عجبتكم الفكره وكنتمنى ان شاء الله تستافدوا منها كاملات بوركو با. على بروش ان شاء الله مع اوفر اخرى وعلاش لا افونتاج اخر وميزه واحده اخرى. نزيتي با باش تابوناو وتشاركوني في لي فيديو كاملين. نزيتي با باش ديروا لي جيم. مرحبا بكم كاملات عندي. بيزو لي في